Bonsoir. هسه شو اقول لك انا؟ مساء الخير، مساء النور. Bonsoir. ما اعرفها. خوش بنية حبابة، بس تزوجت. مني؟ هي ال bonsoir. الله كريم. اسم الكريم؟ رسول. رسول، عاشت الاسامي. رسول، برنامجنا اسمه شنو فلوسك؟ شنو فلوسي؟ ايش تردين؟ عراقي. عندك امريكي عادي. بس يعني ايه، يا الله بلش. خلي اطلع اشياء؟ لا لا لا، بس قرب البيت. بس عندك هاي فلوس منها شنو هنا؟ لا والله هذا باكيت سجاير. وهاي شنو؟ تليفون. اعطيني اياه. بعد ماكو شيء؟ هذا الباكيت. ما اريد الباكيت. عودي باكيت دخين. هاي باجات. الطاقة الموحدة مو؟ خلينا نشوف. هويته رسول، ابوه جاسم، عرفت اسم امك انا. الله يرحمها. اعزب، الله يرحمه ويرحم الجميع يا ربي. العيون سود، هو عيونه خط العسليه، شوف هنا عيون. لا ليش كاتبين؟ والله عيونك عسلية، شوف لون العين شنو؟ اسود. هم كنت صغير. ليش سويت لها يعني؟ عرفني؟ باجات. زين. احنا ايش قد ردنا منك؟ والله ما ادري. ردت عراقي، ردت عراقي. ردنا عراقي يلا. ردت عراقي طلع عنده امريكي. عنده 2500. هو باعتبار خسر ويانا، انا ردت عراقي طلع امريكي. 200 300 400 500 600 600 دولار. نقسمها على ثلاثتنا. مصطفى 200 دولار، عبد الله 200. بس اضحك عليك الله، عليك الله اضحك. ابدعت ابوك اضحك، اعطيتك 200 دولار. انطيك اكثر؟ اي ما يضحك. اعطيك اكثر؟ ياسر 200 دولار. مو هسه بعدين قدام العالم شنو؟ هاك مصطفى. انت اذا ما تضحك لا تموت ما اعطيك. لا خطيه ظل وحده. ايش قلت له؟ هاي الك، هاي حق الرجعة. هاي 2.5 الك وال 200 دولار للولد. لا عميلي ويني؟ جت لك رسائل. هاك هاي الك. من 600 دولار رجعت ل 2500. شيخ. بصمة. مين دي؟ احنا قلنا بدون كل شيء. بس انا وين؟ ما راح نحكي. انت متزوج؟ لا. خاطب؟ لا. تحب؟ بس عنده حبيبه واخاف اخسرها. خاف تخسرها؟ اي والله. بس احنا قلنا لك خسرها شنو لعبه؟ ايوه. امني. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما احكي. كلها ارقام ولا شوفي شنو قدامك. شنو؟ انا ما احكي. ضلعي. ضلع مكسور مو شنو؟ مو بالتاء، ضلعي. ضلعتي. بس خل اشوي شغله واحدة. لا لا okay هسه ما راح احكي، انا راح اسكت. انت بعد فضلتين. ما راح احكي، تريد تحكي ما تحكي. والله مو وايد. بالمستشفى لازم لابد ما يوم نحتاجها. كيف؟ لا هذا خال علي مول. تحكي انا ما احكي. ابن خالد هذا اخوي ما جاب التمر. كاتب له والكعبة انت اخوي. بعدين اقول لك. مهم يتصلون علي هاي. عبرتي شنو؟ اذكرك خاف تنزل. انا ما حكيت. حكيت شيء؟ انت بعد يلا وين بالارقام هاي انتهى الموضوع. فلوس واخذنا. فضيحة وفضحناكم، بعد شنو؟ ما قصرت ابد. زين ليش هالقلوب؟ على مود اعرف الاسماء. هاي ابني بس انا كاتب اسم ولد. انه هي مو هنا المشكلة، المشكلة انه هي بصف. عاد يقول لي لا تحكي. هي قادسيه، هي القادسية. مو هاي قلبي؟ هذا وراك وراك. سرمت؟ منو سرمت؟ منو سرمت؟ ما جاء. يعني يشتغلوا ويانا ولا لا؟ زي ما دقيتوا بيه وبعدين قلتوا له لا. بقت هنا. جيبوا لها بطل مي. هواي والله انا مو ماسح، مو ماسح المكالمات. نطلع okay بخاطرك. عافيتي عافيتي، هاي الاغنية كلش حبيتها. عافيتي عافيتي. مو من يغنيها يا مطرب هذا. انا ادري، انا لا ادري. تروحين هسه شغلها. زين الواتساب وينه هيك؟ هذا الواتساب. الله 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 وياك. الله والله نور زين، نور زين يغني اغاني خبر. تقول قلب سيف نبيل لما يغني اغاني تخبل طاقة. خطيه صغيرونه هاي. صدمت؟ علامة ايش مكتوب على الرقم؟ مو علامة استفهام؟ ايه؟ يعني ما اعرفه. Okay حلوة. من هاي؟ لا قال لي قبل شوية بالبداية انه ما اريد اخسر حبيبتي. Okay. Okay. زين زين تاخذين وتمسحين الحلقة؟ زين. جيب ال 200 دولار. جيب ال 200 دولار. اعطيتك ال 2500 لو لا؟ لا بعد اطلبك 5. شنو؟ شو فرخن؟ شو الموضوع؟ جديدات اعطيتك 2500؟ اعطيتك اياها. هاي ايش قد؟ 400 300 400 500 و600. روح. زين انطيك اياهم كلهم تمسحين هاي الحلقة كلها؟ ما اني هنا انا واقفة هسه. ايه؟ انا اشكرك وهاي الفلوس وشكرا لك. اهلا وسهلا. وقف وقف. كيفك تريد على من توزع لها وزعها. شو اوزعها؟ خلي اشوف ايش هنا شيء. يا الله. الله ما شاء الله، الحمد لله والشكر. هاي الله كريم. يلا. شكرا لك. يلا تفضل محلك. قال اني ما احب اخسر حبيبتي وصوره حبيبتي اليوم. يا رب سامحني عن النفاق اللي راح اسويه، سامحني، بس انا ما احب الكذب وما احب الخيانة. يا حاط صورته بالواجهه من التليفون، 16 بنيه بالاسم عافيتي وانت عمري والضلع وضلعتي وسرمة كراده محمد قادسيه. لا اطلع فاصل.